بسم الله الرحمن الرحيم. عبد اللطيف العراقي، كيبغي الجمهور الهواري اولا يعرف واحد النبذه على عبد اللطيف العراقي. فبسم الله الرحمن الرحيم. اولا مرحبا بي عند الناس ديال الهواره، وانا فرحان باش وقعت مع الناس ديال الهواره اللي صراحة لنا ناس طيبين، وماشي تنقول هكا حيت قدام شي حاجة، حيت شفت فيهم ناس زوينين وناس معقولين، ومن جملتهم السي حسن رئيس الفريق صراحة اللي هو اللي شجعني، وانا كنت السبب تاع جا اسماعيل الكوحه باش التحق بالهواره، كما كنت سبب بعد الله سبحانه وتعالى كما التحق ببركاوي السنة الفارطه. فهذا يعني راه حب كبير للناس ديال الهواره، يعني راه كنعاونهم انا يعني بحكم علاقتي طيبة مع سي حسن. عبد اللطيف عراقي حارس دولي 20 عام مع شباب محمديه وفرق اخرى كاتحاد زموري خميسات، كسبورتينغ سلا، اتحاد المحمدية، الاتحاد البيضاوي، برشيد، سطات، بوزنيقه، يعني فرق كبار بزاف. مع الفريق الوطني لعبت كاس افريقيا وكاس العالم 98، كره شاطئيه مع المنتخب مع سي مصطفى الحداوي. الحمد لله الرصيد كبير كبير بزاف، وكنتمنى ان شاء الله هاد الشيء اللي عطاني الله سبحانه وتعالى انني نخدم الناس ديال الهواره ونوجد واحد الحراس باش ما بقاوش هما يجيبوا حراس. يعني ان شاء الله غادي نهبط للفئات الصغرى باش نبدا نخدم مع الدراري الصغار تاعهم ونشوفهم على واسع، نوجد واحد الحارس اللي يكون من الهواره. لما لا، كما نجيبوا دابا الاخ كوحه تا هو غادي يجي ان شاء الله باش يعاون الفرقة، لما لا نجيبوا حراس ان شاء الله هنا من مدينة هواره باش يكونوا المستقبل ديال مدينة هواره، لان مدينة جميلة ومدينة فيها ناس طيبين، فكنتمنى ان شاء الله نتوفقوا في هذه المسيرة ان شاء الله. بالنسبة للعقد اللي كيربطك مع شباب هواره، تقدر تفصح لنا العقد اللي كيربطك والاهداف اللي راسمها لك النادي ولا اللي راسمها انت كشخص بالنسبة لهذا النادي؟ لا، بالنسبة لسي حسن هو انا فاش جيت مع سي اسماعيل كوحه على اساس انه باش يجي يلتحق بالفريق، الا انه سي حسن الحمد لله كانت عندي عروض في القسم الوطني الاول، وفضلت ماشي وفضلت سي حسن علاش بحكم الطيبوبه. بالنسبة للاهداف بالفعل الانسان اللي ما عندوش اهداف ما عنده شي يخدم، لان الحياة شنو هي؟ هي اهداف. انا عندي la volonté، كنبغي نخدم. اول حاجة نوجد سي اسماعيل كوحه يرجع للمكانه ديالو اللي كان عليها ان شاء الله كحارس كبير وكحارس دولي. ثانيا نوجد معاه حراس اللي يكونوا في المنافسة معاه، لان كوحه خصو يكون منافس كبير باش يكون مع كوحه، لان كوحه باش تنافس معاه راه ماشي سهل. donc غنوجد منافسين حراس منافسين مع كوحه، وبتناسق مع سي مبارك قداني ان شاء الله والمدربين ديال الفئات الصغرى. ندير كل اسبوع يعني يومين في الاسبوع ولا 3 ايام في الاسبوع انا ندرب الفئة الكوال ديال لا ال minimes لا ال cadets ديال الشبان، باش ان شاء الله نكون عندنا المستقبل ديال حراس المرمى. يعني جيت وهذا يعني استشاره مع سي حسن على هذا الشيء اللي غادي ندير ان شاء الله، وكنتمنى ربي يوفقنا ان شاء الله. شكرا. لا شكرا.